الوغ شوفوا معايا دابا حنا خدامين على لو ريجيم لينيير. ما معنى ريجيم لينيير؟ الوغ باش هادو كاملين نخدموا اون ريجيم لينيير خاصني ضروري ندير سكون ابيل اون كونتر كتسمى الوغ ريجيم لينيير. ريجيم لينيير لينيير يعني انا نكتبها لكم هنا امبليك كونتر رياكسيون. عقلوا على هادي رياكسيون نيجاتيف. من معنى كونتر رياكسيون نيجاتيف؟ يعني خاص لا سورتي ديال لومبليفيكاتور ديالك تكون لاصقه مع البورن موان، تكون لاصقه مع في موان. كونتر رياكسيون نيجاتيف سيتادير لا سورتي ديال لومبليفيكاتور est liée, la sortie est liée avec l'entrée V- ou bien avec l'entrée inverseuse. حيت ال V- كتسمى l'entrée inverseuse و V+ كتسمى l'entrée non inverseuse. صافي يعني باش نقدر نهضر بعد على ريجيم لينيير خاص تكون عندي اون كونتر رياكسيون نيجاتيف. يعني في ات لاصقه مع في في ات لاصقه مع البورن موان. هاد في شوف بلاتي هاد في راه كاين اللي كيسمى او موان وهاد في بلس كاين اللي كيسمى او بلس. تمشي للامتحان تلقى او موان بلس تقول ما داروش معنا استاذ. اتونسيون راه سي لا ميم شوز. كاين اللي تالفها في هاد لي سامبول هادو راه هادو كاملين ريجيم لينيير. يعني هادو كاملين لا سورتي ديالهم راجع للموان، كلهم راجع للموان. تري بيان. الوغ دابا جي فاس هادشي هذا. دونك قلنا كونتر رياكسيون نيجاتيف. دابا نبداو بالاول. نبداو برقم واحد اللي هو نون انفرسور. امبليفيكاتور نون انفرسور. امبليفيكاتور نون انفرسور دونك هذا شنو الريجيم هذا راه كلهم تاع الريجيم لينيير. دابا انا حاجه نخدم غير ريجيم لينيير يعني كلهم كونتر رياكسيون نيجاتيف. يعني لا فورسي راجع للموان. يعني اول حاجه غنديرها بحال هكا هانت هادي الموان وهادي البلوس. ضروري خاصني نشد لا سورتي ديالي اول حاجه ياك وخاصني ندخلها في اون ريزيستونس دو رياكسيون R2 وندير الموان. هذا هو ريجيم لينيير. هاهي لا سورتي راجع للموان. هادو كلهم ريجيم لينيير. 6 تاع الريجيم لينيير و4 تاع الريجيم نون لينيير. راه قلنا هو في الانتروداكسيون. دابا اش خاصني هنايا؟ هنا كنجيب واحد لا ريزيستونس R1 ونرجع لكم دابا هنايا. شوف امبليفيكاتور انفرسور هاد في او هادي هاد في او اللي قلنا هنا كتدخل هنا وكتدخل هنا وكتدخل هنا في الانفرسور. غنكتبها لكم هنايا في الانفرسور هاد في او في النون انفرسور كتكون لاصقه مع في بلس. الانفرسور في او كتكون لاصقه مع في موان وفي السويفور في او كتكون لاصقه مع في بلس. ولكن تقول لي ايوا صافي هذا راه كيتبان هذا. لا كاين واحد الاختلاف غتعرفوه ملي غنوصل لرقم 3 غيبان لك الاختلاف. الاختلاف هو في رقم واحد كتكون لا ريزيستونس هنا ما كتكونش لا ريزيستونس كيكون عندي غير خيط. متفقين؟ باش تختلف الاختلاف هو كبير واضح ما بين السويفر والانفرسور وهو هاد لا ريزيستونس دو رياكسيون. كتلقى غير الكابل تما غير فيل دو كونيكسيون هنا كتلقى ريزيستونس دو رياكسيون. اسكو سي كلير؟ دونك قلنا هذا وهذا وهذا كندخلوا لهم في او. غير الاول في او كتكون لاصقه مع البلس والثانيه كتكون في او داخله لاصقه مع الموان حيت انفرسور والثالثه لاصقه مع البلس. دونك هذا شنو هو هذا؟ نون انفرسور. نون انفرسور في او لاصقه مع الفي بلس. يعني فين غنديرو الجينيراتور في او؟ فين غيتحط؟ بالخضر انا غنديرو بالخضر. فين غيتحط؟ غيتحط هنا. ها هو لا باردون غيتحط هنا. صافي هاي لاصق مع البلس. متفقين؟ وهذاك الشيء اللي بقى غيمشي للاماس. يعني الموان غتمشي للاماس. صافي بيان سور راه الي بارفي وبلا ما نبقى ندير دوك لي بو بلا ما نبقى ندير لاليمونطاسيون صافي راه باينه مزيان. الوغ اول سؤال ممكن يطرح لك هنا يقول لك كي لو ريجيم دو فونكسيونمون سامبل. تقول لي ريجيم لينيير اما كيقول لك لو ريجيم دو فونكسيونمون اما لو مود دو فونكسيونمون. ريجيم لينيير علاش لينيير؟ حيت لا سورتي في اس راجع للموان بحال هكا غتقول لي صافي. ou bien غتقول لي car il y a une contre-réaction négative ou bien il s'agit d'une contre-réaction négative. contre-réaction négative CRN. صافي. السؤال رقم 2 ممكن يقول لك دوني لو نون دو سو مونتاج السميه ديالو. دوني لو نون دو سو مونتاج باش تعرفها. شوف هذا ريجيم لينيير ها يعني غيكون واحد من هاد السته مزيان. شنو اونطري عندي غير اونطري وحده في او
غيكون اما هذا اما هذا اما هذا، حيت هذا تلقى فيه 2 زونطري والفوق، درنا 2 زونطري. يعني غيبقى اما هذا اما هذا اما هذا. اش عندي هنايا؟ عندي لا ريزيستونس، شوف في او داخل البلوس، في او داخل البلوس، غيكون اما هذا اما هذا، اما السويفر اما نون انفيرسور. ولكن عندي لا ريزيستونس هنايا في لا رياكسيون، دونك هذا نون انفيرسور. انا كتبت لك سميتو، ممكن هو يعطيك المونتاج ويقول لك انت عطيني سميتو لو نون دو سو مونتاج، غتقول لي سي ان امبليفيكاتور نون انفيرسور. السؤال رقم 3 اللي كيهمني انايا وهو اكسبريمي لا سورتي في اس. هذه لا سورتي في اس بدلاله لونطري في او. هنا فاش غيجيو الدور تاع الثلاثه هادو متفقين؟ فوالا في اس en fonction de V. قلنا ملي كنبداو من في بلس ايكال في موان. دونك امبلي اوبيراسيونيل بارفي. اش كيعني هذا؟ كيعني بان في بلس ايكال في موان. دابا خاصني نمشي نقلب على شحال كتساوي في بلس. خاصني نقلب دابا على شحال كتساوي في بلس وشحال كتساوي في موان. شحال كتساوي في بلس؟ غنتبعها في بلس، غنتبعها طا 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 كتساوي لي في او. شوف ساوات لي الجينيراتور في او نيت بالضبط، يعني في بلس هي في او. فين في موان؟ في موان مرسومه عندي هنا ما مرسوماش. في موان هو هادشي اللي كاين هنايا، في موان هو البوتونسيال اللي كاين في هذا الكابل. انا رسمو هو هذا في موان. في موان شاده من هاد النقطه اللي حدا الموان وشاده في لاماس، هذه هي في موان. الوغ في موان شحال من جينيراتور كيخوي فيه. حاجه اخرى، هذا الطريق ممنوعه كما كنقول الدراري ديما، هاد الطريق هذه ممنوعه اللي بالحمراء هاي اللي دايره بحال هكا اللي معنكشه، متفقين؟ بحال هكا كنقول الدراري انا. يلا هاد في موان شحال من جينيراتور كيخوي فيه؟ كيخوي فيه واحد. ها هو شوف شنو هو هاد في اس. ها هو شوف راه الجينيراتور ديما كرهما في بات السهم، فيما تشوف بحال هكا هذا كيسمى ان جينيراتور، متفقين؟ ها فلاش جينيراتور. دونك هاد في اس كيخوي شوف، ولكن باش يكون هذا جينيراتور راه ما خاصوش يدوز من هنا، ما خاصوش يدوز من المثلث، خاص يدوز من لي كابل، من لي فيل دو كونيكسيون. يدوز من هنا من هنا من هنا من هنا من هنا. وصل لي في موان. دونك ها جينيراتور الاول. واش كاين شي جينيراتور اخر تقول لي في او؟ في او الا بغى يوصل للموان غيصدق ديز لي على هذا الخط اللي بات اللي بحال هكا اللي داير لي بوكلي، صافي. دونك في بلس في او ماشي جينيراتور، ما غناخذوش لانه غيدوز لي على المثلث، صافي. هذه غنديرها بالخضر باش نتخلص لك مع الاخرى. هذه غنديرها بالخضر، صافي. خاص المثلث ما ندوزش عليه. فوالا دونك عندي ان سول جينيراتور، عندي ان سول جينيراتور. انا جو فو كالكولي في موان. في موان كيخوي فيها واحد اللي هو شنو هو اللي هو في اس. ان سول جينيراتور خاصني نستعمل ديفيزور دو طونسيون. ديفيزور دو طونسيون نيشان. يلا شنو هو الديفيزور طونسيون هنايا؟ شوف فين جات في موان. في موان جات او بور دو ار 1. شوف في موان فهمتها باش تبان لي باش تجيني ساهله، جات او بور دو ار 1. دونك هي ار 1 فاش في الطونسيون توتال اللي هو في اس على ار 1 زائد ار 2. فوالا انا نستعمل هذا هو الديفيزور دو طونسيون. الديفيزور دو طونسيون شوف من لاماس حتى لاماس، هذا هو طونسيون توتال. من هنا كاينه في اس ومن هنا كاينه في موان. انت بغيتي في موان اش غدير؟ ار 1 في اس على ار 1 زائد ار 2. هذا هو الديفيزور. غير هو انا جو بريفير كنقول الدراري حاولوا ما امكن تبعدوا لي من الديفيزور، ما تقربوش ليه. حاولوا ما امكن تخدم لي السوبر بوزيسيون. طرح سؤال تقول ودابا بغيت نخدم السوبر بوزيسيون، انا يلاه عندي جينيراتور واحد انايا خاصني نبين لو دوزيام جينيراتور. نقدروا نبينوا لو دوزيام جينيراتور. هذا الجينيراتور اللي سميتو لاماس هذا نقدر نسميه انا 0 فولت، راه بحال ما درت والو. هاد البوان كانت لاصقه مع لاماس، جيت انا سميتها 0 فولت، سميتو جينيراتور سميتو 0 فولت، ما درتش والو. ولو عندي دابا دو جينيراتور، ولا عندي الجينيراتور الاول كيخوي من هنا ولا عندي الجينيراتور الثاني كيخوي من هنا. يعني في موان كيخوي فيها جوج دو جينيراتور. نقدر نستعمل سوبر بوزيسيون. اش كتقول لي سوبر بوزيسيون؟ كتقول لي الا بغيتي في موان ضرب هذا في هذا، عكسهم، ماشي هذا في هذا، هذا في اللي بعيد عليه زائد هذا في هذا على هذا زائد هذا. غتخدمها غطيح في هذه اكزاكتومون. لقاو دابا لقيناها باش لقيناها بالديفيدور دو طونسيون، لقاوها دابا بالسوبر بوزيسيون بسوبر. هانت في موان ايكال هذا في هذا، يعني في اس فاش في اس ار 1 زائد 0 في ار 2
على R1 زائد R2. وشنو هي 0 في R2؟ هي 0. وهذه طفي غير كي اللي ما كيبانش لي الديفيزور. هادشي كنقول لكم انا، حاولوا الدراري كنقول لهم دائما هذا، حاولوا ايفيتي اللي كيبان ليه يخدموا، ما كاينش مشكل. اللي ما كيبانش ليه الوقيته اللي يكون عندك غير الديفيزور، حاول انت تخرج الجينيراتور رقم 2 باش تعمل السوبر، حيت السوبر هدف هذا زائد هدف هذا على المجموع ديالو، ونبي نعمل السلام صافي. احنا لقينا في بلس، احنا لقينا في موان، غنرجع لهاد العلاقه هذه في بلس ايكال في موان. الوغ ما معنى في بلس ايكال في موان؟ يعني هاد الشيء هذا، يعني في بلس ايكال في موان، يعني هاد الشيء هذا كيساوي هاد الشيء، يعني R1 VS على R1 بلس R2 إيكالا VE. أنا شنو باغي؟ أنا باغي VS بدلالة VE. VS غنخليها في جهة و VE في جهة أخرى، دونك غتبقى عندي شحال هنا؟ هي R1 VS. هادشي غيطلع الفوق، حتى غنطلعو الفوق، هادشي غيطلع هنا، راه كاين لي باقي واحدة ما عندك الحسابات هاد. غتولي عندي شحال؟ هي R1 بلس R2 فوا VE. دابا غنقسم على اش؟ غنقسم على R1، دونك VS هي R1 بلس R2 على R1 كلشي VE. ها هي VS بدلالة VE. وكنا قلنا واحد الحاجة مهمة، حنا شنو كنا قلنا؟ قلنا انه بالريجيم، انا خدام في الريجيم لينيير، قلنا انه في الريجيم لينيير راه VS تساوي AV فوا VE. هاد العلاقة عندنا قلنا في الريجيم لينيير. يعني شنو AV هنايا؟ AV هي هادشي هذا، VS إيكال AV فوا VE. دونك AV هي هادشي، AV هي هادشي هذا. دونك نقدر نقول بأن AV، وشنو AV شنو سمينا؟ لامبليفيكاسيون بيان الكوفيسيون دامبليفيكاسيون بيان لو غان اون طونسيون. دونك AV نقدر نقول انطلاقا من هنا، إلا قال لي يجبد لي AV راه هي R1 زائد R2 على R1. وغنقسم على R1 على R1 هي واحد، R2 على R1 هي R2 على R1. فوالا. كيفاش خرج هذا؟ خرج أكبر من أو يساوي صفر. علاش؟ خرجت لامبليفيكاسيون بوزيتيف حيت هو نون انفيرسور. كنكونوا كملنا مع نون انفيرسور، دابا ندوزو لانفيرسور. نمشيو لو مونتاج نكملو نشوفو لانفيرسور. انوتي شوف الواحد الجوج الثلاثة والربعة هادو غنخدمهم معاكم في الطابلو ككورس كدرس، والخمسة والستة تاع السوماتور غنخدموهم تمارين متفقين، يعني باش نقسم لكم العملية. دابا غنمشيو لرقم جوج. رقم واحد صافي شفناه، نشوفو دابا رقم جوج. رقم جوج اللي هو لامبليفيكاتور انفيرسور، ماشي نون انفيرسور، امبليفيكاتور انفيرسور. امبليفيكاتور انفيرسور يعني عندي اونطري وحده اللي هي عندي ان سول جينيراتور اللي هو في او ولاصق مع الموان. وبيان سور حنا خدامين في الريجيم لينيير، يعني عندي كونترياكسيون نيجاتيف، يعني لا صوتي راجع للموان. فوالا هانت ها الموان ها البلوس. ريجيم لينيير هذه اول حاجه خاصني نبدا بها، يعني كونترياكسيون نيجاتيف. ها لا سورتي في اس. هنا خاصني لا ريزيستونس ار 1. هنا عندي ان سول جينيراتور لاصق مع في موان. فوالا فين غيدخل جينيراتور يدخل هنا، يدخل في موان، يدخل هنا. هذا هو في ياك. وهذاك الشيء اللي بقى غيمشي لاماس صافي. هادشي اللي كاين. لا بروميير كيسيون، اش من ريجيم دو فونكسيونمون هذا، وبيان اش من مود دو فونكسيونمون؟ مود لينيير. علاش؟ لا صوتي راجع للموان، كونتراكسيون نيجاتيف. لو نون دو سو مونتاج سي ان امبليفيكاتور انفيرسور. علاش؟ حيت عندي اونطري وحده ولاصقه مع الموان، امبليفيكاتور انفيرسور. تري بيان. سؤال رقم 3 عطيونا سيدي في اس بدلاله في هذا هو اللي كيهمنا حنايا، واستنتجوا لنا افي لو غان اون طونسيون او بيان كوفيسيون دامبليفيكاسيون. كنبداو من ناش امبلي اوبيراسيونيل بارفي، يعني في بلس ايكال في موان. الوغ شنو هي في بلس وشنو هي في موان؟ في بلس تبعها، شوف في بلس هي تبعها طن ها لاصقه مع لا مارك نيشان، يعني في بلس هي زيرو. في موان هو هادشي اللي شنو قلنا الطريق ما ممنوعه ياك، هاد الطريقه دي انترديت، هاد لو شومان الي انتردي. الوغ اشنو عندي هنايا؟
شنو هي في موان؟ في موان هو هادشي اللي كاين هنايا، في موان هو هادشي اللي كاين هنايا. دونك في موان نقدر ندير انا بحال هكا، هادي هي في موان. شاده ما بين هاد البوان ولا ماس. شحال من جينيراتور كيخوي في في موان؟ جوج، غير ما خاصهمش يدوزو ليا من الاحمر. عندي في اس، ها هو في اس غيجي من هنا، ها هو بعد على الاحمر مزيان، زيد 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 زيد، ها وصل لي الفي موان. في اس مزيان ناخذو. واش في او هو مزيان، علاش؟ حتى هو غيخوي لي، علاش؟ عندي في غيجي من هنا طران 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 طران، وصل لي الفي موان وبعيد على المثلث. دونك عندي دو جينيراتور سوبربوزيسيون، عندي زهر سوبربوزيسيون نيشان. نقدر نستعمل ميلمان، غير انا ميلمان كنقول الدراري خليوه في 3 الفوق، سوبر دغيا، سوبر الي فيت في. الوغ دابا شنو هي في موان؟ شنو هي في موان؟ هادي في هادي زائد هادي في هادي على هادي زائد هادي، يعني هي في اس ار 1 زائد في او في ار 2 على ار 1 زائد ار 2. وحنا ديجا كنعرفوا بان في بلس كتساوي في موان، يعني هادشي كيساوي زيرو، يعني هادشي كيساوي زيرو، يعني في اس ار 1 زائد في او ار 2 على ار 1 بلس ار 2 ايكال ا كومبيان؟ ايكال ا زيرو. الوغ ا على بي تساوي صفر. هذا اش كيعني؟ هذا كيعني بان ا تساوي صفر و بي تخالف صفر، ياك؟ يعني هذا الشيء اللي في النيميراتور غيساوي زيرو، يعني غتبقى لي في اس ار 1 زائد في او ار 2 ايكال زيرو. يعني غتبقى لي هنا شحال؟ غتبقى لي في اس ار 1 غندوز الطرف الاخر، حيت خاص في اس تبقى في جهه و في او في جهه، دونك هي ناقص ار 2 فوا في او. دونك شنو هي في اس؟ هي ناقص ار 2 على ار 1 فوا في او. شنو ا في؟ ا في هو داكشي اللي كيكون مضروب في في او، يعني ا في هي هادشي، ا في هي هادشي. دونك ا في رابيدمون هي ناقص ار 2 على ار 1. وكي خرجات نيجاتيف. علاش نيجاتيف؟ حيت عندي مونتاج انفيرسور كيقلب، كيكبر وكيقلب. ندوزو دابا للسويفور. سوستراكتور، شوفوا معايا، قلنا هاد الثلاثه الاولين كيكون داخل لهم ان سول جينيراتور اللي هو في او. ها كاين كيسميه في 1، وماش كيسميوه لكم هما بيان سور، ياك؟ ولكن في الرابعه والخامسه والسته قلنا كيكونوا داخلين جوج الفوق، حنا غنعتبروا كاين غير جوج، ياك؟ غير هو في السوستراكتور حنا قلنا كيكونوا داخلين جوج في 1 و في 2، ياك؟ كي اللي غيسميهم في او 1 في او 2 كلشي بغا يسميهم. المهم هاد دو جينيراتور في السوستراكتور كتلقى كل واحد داخل الجهه، بحال هنا انت في 1 داخل البليس و في 2 داخل الموان. في السوستراكتور كتلقاهم داخلين بجوج من جهه وحده، بحال هاد الشكل هذا. هانت ها في 1 و في 2 بجوج متجمعوا في الموان. هذا سي ان سوماتور. علاش سوماتور؟ حيت عندي دو جينيراتور انفيرسور و بيان نون انفيرسور. انفيرسور علاش؟ حيت في 1 و في 2 ناخذوا الموان بجوج. هذا سوماتور. هذا سوماتور. علاش سوماتور؟ حيت عندي دو جينيراتور وبجوجهم داخلين البلوس، دونك هذا سي ان سوماتور نون انفيرسور. هذا سوماتور انفيرسور، هذا سوماتور نون انفيرسور. هذا المونتاج رقم 5 وهذا المونتاج رقم 6. صافي. الوغ كو هذا لا، هذا كاينين جوج وكل واحد داخل الجهه، دونك الا كانوا جوج وكل واحد داخل الجهه سوستراكتور، الا كانوا جوج وداخلين الجهه وحده راه سوماتور، داخلين بجوج من البلوس راه انفيرسور، داخلين بجوج من الموان راه نون، داخلين بجوج من البلوس راه نون انفيرسور، داخلين بجوج من الموان راه انفيرسور. صافي هادشي اللي كاين. يلا نفس العمليه. هذا اش من ريجيم؟ ريجيم لينيير. علاش ريجيم لينيير؟ حيت لا صورتي راجع للموان. لو نون ديالو امبليفيكاتور سوستراكتور. علاش سوستراكتور؟ حيت عندي دو جينيراتور ماشي واحد، يعني غيكون اما الربعه اما الخمسه اما السته. واش مفرقين ولا داخلين بجوج الجهه وحده؟ مفرقين دونك صافي سوستراكتور. كون كانوا مجموعين في جهه وحده كنا غنقولوا سوماتور، وديك الساعه واش انفيرسور واش نون انفيرسور. السؤال رقم 3 كيهمني انا اشنو دابا؟ ما غاديش نقول في اس بدلاله في او، حيت انا ما عنديش في او، عندي في 1 و في 2، دونك غندير في اس بدلاله في 1 و في 2. صافي. ديبار ميم ديبار، اونبلي اوبيراسيونيل بارفي في بلس ايكال في موان.
نقلبوا على شحال كتساوي في بلس وعلى شحال كتساوي في موان. هاد المثلث هذا ما منه عدوز منه ولا دازتي منه متفقين شي مدرجي. تري بيان يلا بغينا في موان. فين في موان؟ في موان هو هادشي هذا بالزرق ها هو. هادي في موان انا نرسم هنا. هادي هي في موان. في موان شحال من جينيراتور كيخوي فيها؟ شحال من جينيراتور كيخوي فيها؟ نجيب الخضر لحتو قبيله ودابا بغيت نجيبو كاع درت لها. دونك عندي دو جينيراتور اللي كيخوي فيها. شوف في اس ها انت غيمشي يطلع من هنا طران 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 انا وصل لي الفي موان شفتي ولا لا. وعندي في 2 تا هو كيخوي ها هو. شوف في 2 غيجي من هنا طران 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 دو جينيراتور. دونك نستعمل سوبربوزيسيون. دو جينيراتور نستعمل سوبربوزيسيون. دونك هادي شنو هي في موان ياك اش غندير في اس ار 1 زائد في 2 في ار 2 على ار 1 زائد ار 2 وفي بلس. فين في بلس؟ في بلس راه هو هادشي هذا من هاد النقطة حتى لاماس. دونك هادي في بلس حيت في موان صافي دابا لقيتها. ها في بلس. في بلس هو هادشي اللي كاين هنايا هو هادشي هذا. في بلس هو هادشي هذا هو هاد البوتونسيال اللي كاين في هاد البلاصة هادي. شحال من جينيراتور كيخوي فيه؟ واحد اللي هو في 1. شوف في 1 غيجي من هنا في 1 غيجي من هنا طران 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 غيوصل هنايا. ان سول جينيراتور نستعمل الديفيدور. هنا الديفيدور باين. نقدر نستعمل الديفيدور نقدر نعتبر هاد لاماس لو دوزيام جينيراتور وندير 0 في ار 1 زائد في 1 في ار 2 على ار 1 زائد ار 2 ونقدر نستعمل الديفيدور نيشان هنا حيت باين. شنو في بلس؟ هي ار 2 في 1 على ار 1 زائد ار 2 هنا الديفيدور باين. دونك هي شنو هي ار 2 كتاخد ديك لا ريزيستونس اللي حدا الطونسيون اللي انت كتقلب عليه في الطونسيون توتال اللي هي في 1 على المجموع ديالهم يعني ار 1 زائد ار 2 صافي. اش كنعرفوا حنا؟ كنعرفوا حنا بان في بلس ايكالا في موان يعني هادشي راه كيساوي هادشي يعني في اس ار 1 زائد في 2 ار 2 على ار 1 بلس ار 2 غيساوي ليا ار 2 في 1 على ار 1 بلس ار 2. غتمشي ار 1 بلس ار 2 مع ار 1 بلس ار 2 وغتبقى ليا هنا شنو؟ غتبقى ليا في اس ار 1 في 2 ار 2 ايكالا ار 2 في 1. غنخلي في اس في هاد الجهه ها هي في اس ار 1 وغندوز هادي غنخليها حتى هي بلاصتها ها هي ار 2 في 1 وهادي غندوزها هنا ناقص ار 2 في 2. دابا غادي نعمل باش غنعمل ب ار 2 تولي عندي ار 2 عامل لي في 1 موان في 2 ها هو سوستراكتور. غادي اش كيدير؟ كيشد في 1 كينقصها من في 2. انا شنو باغي؟ انا باغي في اس دونك غنقسم على ار 1 دونك في اس ديريكتومون في اس راه هي ار 2 على ار 1 في 1 موان في 2 صافي. ها هما سالينا معاهم فوالا في اس هي ار 2 على ار 1 في 1 موان في 2 صافي. ونقدر نعتبر هذا هو لو غان اون طونسيون هو ار 2 على ار 1 يعني كيشد في 1 كينقصها من في 2 وكيكبرهم سوستراكتور امبليفيكاتور سوستراكتور سوستراكتور امبليفيكاتور.